ايوا. Bon، السلام عليكم. Bon، الماتش واعر، بصح ان شاء الله نديرو النتيجه. رانا متفائلين باش نديرو النتيجة ان شاء الله في تاجنانت، وثاني الشعب ما كاش تما راه ويك، ان شاء الله نديرو النتيجه. ان شاء الله. ان شاء الله مقابله صعبه، ان شاء الله رانا رايحين باش نديروا نتيجه، وان شاء الله نديروا نتيجة ونفرحوا الجمهور تاعنا ونفرحوا كاع شعب غليزان ان شاء الله. ان شاء الله، بارك الله. التحضيرات راهي مليحه، مباراة صعبة، إن شاء الله بربي نروحوا باش نديرو résultat إن شاء الله بربي، إن شاء الله فرحوا أنصار السيري إن شاء الله. Bon، بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله نروحوا لتاجنانت باش نجيبوا les 3 points ان شاء الله بربي. Les joueurs كاع préparé le match تاعهم ان شاء الله، وهذا الماتش كما يقول لك تاع l'accession تاعنا ان شاء الله بربي. ان شاء الله نولوا فرحانين ان شاء الله ونفرحوا الشعب ان شاء الله. ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. شنو نقول لك خويا، حنا رانا رايحين للتاجنانت على جال 3، ما راناش رايحين في نزهه ولا، ونطلب من صحابي نديروا اليد في اليد، وكما يقول من الدقيقة الاولى حتى الدقيقة الثانية، 3 points جاية ولا un point جايه، ونطلب من الانصار تاعنا يصبروا علينا حتى الدقيقة التاليه، كما يقولوا l'accession كاينه كاينه. ان شاء الله. وان شاء الله نفرحوهم ويصبروا علينا. ان شاء الله. الله يعطيهم الصحه. شكرا.